اهلا بكم. سمعنا كتير جملة ان ابني مناخيره مكتومة، ابني مناخيره مسدودة، ابني من يوم ما اتولد وهو عنده اللحمية. دي معلومة طبية خاطئة، لكن الصح ان لحمية الطفل بتبتدي تتكون عند 6 اشهر وتبتدي تظهر في الأشعة عند 9 اشهر، ويبتدي الطفل يشتكي بيها ما بعد ال9 اشهر لمدة سنة سنتين. عند كده بنقدر نقول ان فعلا دي لحمية في الطفل ونبتدي نعمل استئصالها. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.